كي قمت وفقت وعرفت à l'âge de 4 ans لقيت امي on a un atelier de haute couture les personnels معناها عشت في الامبيونس نتاع الكوتشور دونك ماهيش حاجه جديده ولا حاجه تربيت فيها بالعكس يمكن ما نعرف كان هذاك الحمد لله معناها اللي عملته حبوه الناس وعجبهم وجي اسيي توجور دو كريي معناها داجوتي حاجات باغ اكزومبل سورتو في الكساوي والكل دونك بروبوزيسيون باغ اكزومبل في الكساوي ما كانوش يعملوا لي جوب اول ما بديت انا في الدومين دونك انا جي بروبوزي لو ستيل هذا لي جوب كانوا الناس الكل كبوس الغارق والكل حاولت نطور من الموجود باغ اكزومبل تو سكي ستراس تو سكي حاجات تلمع والكل كانوا اكثر يطلبوا تو سكي قصب وعقيق والكل جي سيي معناها دو شونجي معناها لو ستيل ودخلت لي ستراس تعاملت من الاول مع شركه مع بريسيوزا بعد بشوي بشوي بالطبيعه واحد ديما يطور ويزيد دونك تعاملت مع سفاروفسكي براتيكمون جو سوي لو بروميير كليون دو Swarovski en Afrique, c'est Jaja Couture. Les tissus que j'utilise, c'est toujours des dentelles de marque, Calais, Sophie Aled, Darker, Jean Braque. Donc, حاول ديما باش نطور كما قلت لك ما نستعملش حاجات نورمال، ما نستعملش un mélange de tissus, des contrastes. حاولت مثلا في الوطيه كانوا ديما لو دوغي الناس الكل تعرف في تونس كانوا دوغي ولا بوردو اول كسوه تعملت اون كولور سيتي كسوه جاجا سيتي كسوه فيردو وسميتها باسم امي خديجه دونك نجح البدايات كانت ناجحه علاش خاطر انا ديجا جادور سكو جو في معناها الخياطه سي اون اوبسيسيون معناها وليت ما نجمش نعمل حاجه الا ذاك الشيء هذاك وما نحس روحي مرتاحه الا وانا في وسط القماش وفي وسط الاتولي دونك فوالا الحمد لله معناها جي ترافايي بور دي جون تري سيليبر بور دي برانسيس باغ اكزومبل لا برانسيس بسمه ال سعود. C'est parmi mes clientes. J'ai travaillé pour des femmes de ministres, les femmes de présidents. Alhamdoulilah, مسيت الناس الكل. De toutes les façons, هذيك الحاجة الباهية، مسيت هذوما ومسيت المتوسطين ومسيت تحت المتوسط. هذيك الحاجة اللي أنا نقول الحمد لله عملتها. نحاول نقرب للعباد لو ماكسيموم. بالجورني هذه هي نزيد اكثر نقرب للناس باسكو كون هيفا ما بروبوزي وسوسن دافوار معناها دو فير اون بورت اوفيرت باش تمس اكثر الناس والكل جي با هيزيتي دونك ميم سي اون ا la haute gamme on fait que la haute gamme mais انا ديما جو ساي دو يعني قلت لك باش نقرب للناس اكثر وباش الناس يلبسوا حوايج جاجا وخاطر الحمد لله ديما نقول اللي الحوايج نتاعنا واللي تينو نتاعنا سا في ريفي معناها البنيه تحلم باش تلبس فهمت دونك احنا نحاولوا نلبيو لو ماكسيموم الحلم هذايا ونمسوا الناس الكل وتفرح الناس الكل هذه البوت نتاع الجورني لي 3 جور هذوما اون ا بروبوزي 7 او 8 موديل عملنا عليهم بريسك 50% معناها فهمتني كيفاش كيما قلت لك باش الناس تنجم تلبس وتنجم تلبس لي روب دو جاجا ومعناها كيما بطبيعه ظروف البلاد زاده تحكم الظرف اللي في تونس تحكم تخلينا زاده نحاولوا نقربوا للناس اكثر ونحاولوا نفرحوا الناس اكثر ديجا حاجه من كيفاش نقولوا من البوت سي ان بوت فوالا دو فير ريفي دو فير معناها كيفاش نقول نلبي طلبات لي جون ماريي نحسسهم اللي احنا حاسين بيكم واللي احنا نحبوا نفرحوكم donc ça c'est je vois que c'est important donc انا نفرح كي واحده مثلا تقول لي جاجا انا نحلم باش نلبس روب جاجا سي ان غيف دونك نحاولوا الغيف هذايا يوصل ويمس الناس باللي نقدر عليه وكا Bon, في باريس عملنا شوروم sur les Champs-Élysées. Donc, ديما عندنا toujours on a des mariages qui se font sur Paris. يمشي ويجي دونك حتى من الجزائر زاده حتى جزيريه حتى مغاربه دي جويف تونيزيان اوسي دونك ديما يجيو ويهزوا يعملوا قلنا بوركوا با افوار ان شوروم معناها كوم سا نقربوا للناس اكثر والكل. دونك في باريس يا دي لوكاسيون فما الفونت اما
اما اكثر شوروم يخدم هو شوروم المرسى. دونك اكثر الناس حتى اللي من باريس ساعات يجيو خاطر شوا مش كيما بالطبيعه في فرنسا كيما هوني. دونك هنا عندنا لا بوسيبيليتي دو فوار 200 موديل بريسك. عندي زي ليكيب اللي توفر الروتوش، هذا مهم زاد خاطر مش الفايده انه العروسه تاخذ لا غوب، اما لو سيرفيس اللي بشي خاطر انا في الصيف جاريت توت لي كوموند تو سكي سور ميزور اون لي زاريت خاطر يلزم العبد اللي ما يبداش منظم في خدمته ما ينجحش. وانا نقول سر النجاح هو النظام في كل شيء. تبدا منظم قدرة ربي تنجح وتنجم تلبي معناها رغبات الناس وتنجم تفرح بالحق كي تجي كليونت باش تاخذ ربتها. دونك تلقى لا روتوش بيان فيني، تلقى كل شيء اون بون ايتا. هذا مهم على الاخر. عندي انا تري تري امبورطون. دونك جاريت تو سكي كوتور ومثلها سبيسيالمون. انا عندي ممكن 4 ولا 5 سنين ما نقبلش لي كوموند، نقبل كان لو روتوش معناها فو معناها نومبر دو ماري تبارك الله وكل. دونك نحاول نعمل ان بون سيرفيس باش كل عروسه تخرج فرحانه ساتيسفيت، وهذا البيوت نتاعي اي سورتو تو. Bon, le style baroque, j'ai commencé à travailler parce que tout d'abord, c'est un style que j'aime beaucoup et je vois que c'est un style qui fait rêver les jeunes mariés et c'est un style très très riche, très royal ويرجعك للحاجات الحلوة، للأنوثة، للمرأة الفيمينين اللي بدات ساعات تفقدها بالخوذة نتاع هذا العالم اللي عايشين فيه والخدمة والكل. دونك سي رومانتيك فوالا. دونك أنا نلوج على الرومانسية هذيا لقيتها دون ان ستيل معناها بديتو أنا الحقيقة عم ناول هو حقق لي نجاح كبير برشا. بديتو مع اون كليونت بديت لها عملت لها حاجات سور ميزور et j'ai commencé le thème baroque معاها. donc il a beaucoup donné. الناس الكل عجبهم على الاخر على الاخر على الاخر ونجاح الحقيقه كبير ياسر. دونك واي ديبيو نتاع كوليكسيون هو النجاح نتاع الكوليكسيون اللي قبل. دونك انا سي لا كونتينيتي. دونك اي حاجه تمس الناس والناس يحسوا بها يلزمني نكمل فيها. اي زيد حاجه انا حبيتها وسي. دونك ديما نحلم بها وديما تعجبني وديما كما قلت لك هي الرومانسيه هذه اللي بدا بالوقت هذا بدينا نفقدوها. دونك كيف الناس حبته تعمقت فيه، عملت دي ريشيرش كبار متعمقين كيفاش لي برانسيس البورتي، كيفاش لو ستيل، علاش يلزم لا تاي فين، وقتاش تخرج وقتاش تهبط. دونك خدمت دي مولاج وحضرت دي غيبيير اللي هما يحسقوا البدن وكيفاش معناها ظهر لا سيلويت دو لا فام كيفاش تبرز الجمال نتاعها. عملت دي ريشيرش او نيفو دي تيشو دي كولور باسكو مش كل شيء يمشي مع لو باروك. دونك يلزم دي كولور بيان ديتيرميني، لو فيو اور، شويه لارجون، لي دونتيل، لي ديادام اوسي. عملنا اون ريشيرش انا وسوسن على لي ديادام خاطر سوسن مغرومه زاد بالحكايه لي زاكسسوار اي تو. دونك سي توت ان تيم خدمنا عليه. اون ا شوازي اوسي لي مانكان توت فين باش pour pouvoir porter les robes très très bien. donc c'est important. وحتى كان البنيه تكون ان بو بوتلي وكل راهو يلوفا معناها بالكدا بالكدا لو ستيل باروك باسكو ديما يحزق البدن، ديما يخرج لي بيل فورم دو لا فام وهذه هي الحاجه المطلوبه. فوالا نحكي لك على ديتاي. فوالا فوالا دونك سا سي ان ستيل تري تري باروك. دونك لا تاي اللي لوطه شويه تاي باس شويه هذوما دي موفمون دو فرانس. من لوطه فما لا غيبيير اللي هي تشد البدن معناها على الاخر معناها باش دو فاسون بور افوار اون تاي تري تري فين. وهوني لي مانش انكروستي. la robe elle est en tulle de soie italien والتحت الكل c'est du tulle anglais haute cloth pour avoir un volume معناها هذه déjà sans cerceau la robe mais avec le cerceau ça sera beaucoup plus volumineuse. donc le tissu c'est de la dentelle jambraque اللي هي ملوطه بالكل تتحط وبعده il y a deux compositions. il y a le tulle rebrodé, il y a la dentelle en guipure خشينه شويه وبعد j'ai posé la dentelle toute fine هذه jambraque ملوطه وبعد on a incrusté le tulle rebrodé avec des toupies en Swarovski وشويه تريزه. وعندنا هوني نوتر كومبوزيسيون دو تيسيو اللي هو دلورغونزا اللي تقص الكل باللازير والكل يتخدم باليد. كله معناها سي ان ترافاي الا مان. كل شيء هذا مخدوم باليد. اون نوتيليز با براتيكمون لي ماشين. سي توت ان ترافاي الا مان. فوالا
فيها pratiquement 12 mètres de dentelle et de tulle. Voilà. Mais le tulle, le tani, aux alentours de 80 mètres de tulle. Voilà. Mais c'est léger, hein. C'est pas des robes c'est très confortable. Mais c'est un style très très baroque. Il y a les petits trucs comme ça. وبعد فما هذا كله en dentelle. Le dentelle il est brodé, la dentelle la dentelle Sophie Alette, كلها brodée avec de toupie, شوية القصب بعقيق, كلها c'est un travail à la main. Il y a le décolleté كيف اللي يعطيك le style baroque, l'épaulette كيفاش مخدومين يبداو جايين على الكتف, معناها c'est très très baroque. هوني ما حبيتش نثقل من الروبة خاطر تو لي جون والكل يزم معناها être معناها معناها porter des trucs légers ou pas trop encombrantes باش ما تقلقش والكل pour une réception par exemple ولا حاجة. Donc عملنا tulle de soie كلها en tulle de soie unie, juste le corsage il est brodé, mais tout le reste c'est du tulle fin, fluide, voilà. Voilà, et ça donne aussi un style très très baroque, voilà. Porté surtout معناها تتشاف القطعة أكثر وأكثر.